السلام عليكم. اشنو هما لي شارج انديريكت وشنو هما لي سونتر داناليز؟ كيفاش كنصوبو لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت؟ هادشي اللي غنشوفوه في هاد الفيديو. Les charges indirectes, ce sont des charges communes à plusieurs activités. يعني des charges indirectes داخلين فيهم بزاف ديال les activités ديال l'entreprise. وقبل ما ندخلوهم في الكالكول دوكو خصنا نقسموهم على هاد les activités. وهما اللي غادي نوليو نسميوهم لي سونتر داناليز في لا كومتا اناليتيك. يعني الا سمعتي سونتر داناليز بحال سمعتي اكتيفيتي، ولي اكتيفيتي ديال لونتربريز هما اي حاجه كديرها لونتربريز: لاشا، لا فونت، لا برودكسيون، لا جيستيون، لونتروتيان. اي حاجه كديرها لونتربريز كتسمى اكتيفيتي. لي سونتر داناليز فيهم جوج ديال لي تيرم اللي مهم بزاف نعرفوهم ونعرفوا الفرق بيناتهم. هما لي سونتر برينسيپو و لي سونتر اوكسيليير. نبداو بلي سونتر برينسيپ. Ce sont des centres qui assurent l'activité de l'entreprise. اللي هما دي سونتر اللي عندهم علاقة مباشرة بالاكتيفيتي ديال لونتربريز، ولا نقدروا نقولوا لاكتيفيتي برينسيبال ديال لونتربريز. اي انتربريز في العالم عندها ثلاثه ديال لي اكتيفيتي برينسيبال: لاشا، لا برودكسيون ولا ديستريبيوشن. واي اكتيفيتي من غير هاد الثلاثه تيكون الهدف ديالها يا اما التسهيل يا اما التطوير ديال هاد لي اكتيفيتي. وهاد لي شارج ديال لي سونتر برينسيبو هما اللي كيدخلوا في لو كالكول دو كو. لي شارج انديريكت دو سي سونتر سون امبوتي او كو. إلا كانوا لي شارج دو سونتر برينسيپو هما اللي كيدخلوا في لو كالكول دو كو. لي شارج دي سونتر اوكسيليير فين كيمشيو؟ Les centres auxiliaires. Ces centres permettent la coordination et l'organisation interne de l'entreprise. Les charges de ces centres sont affectées à d'autres centres. يعني هاد لي سونتر اوكسيليير الهدف ديالهم هو الإدارة والتسيير الداخلي ديال l'entreprise. و لي شارج ديال لي سونتر اوكسيليير كنقسموهم على لي زوطرو سونتر، على لي سونتر الاخرين، على لي سونتر برينسيپو. ودابا باش ما نتلفوش اجيو نديرو واحد الخريطه صغيره لداكشي اللي شفناه. دابا نقدروا نمشيو ونعرفوا كيفاش نقسموا هاد لي شارج انديريكت على لي سونتر داناليز في لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. في لا ريبارتيسيون دي شارج انديريكت كندوزو من جوج مراحل. المرحله الاولى هي لا ريبارتيسيون بريمير، والمرحله الثانيه هي لا ريبارتيسيون سكوندير. ونبداو بلا ريبارتيسيون بريمير. Il s'agit de répartir les charges indirectes entre les différents centres d'analyse en fonction des coefficients appelés clés de répartition. في la répartition primaire كيعطيونا واحد الساروت اللي سميتو clé de répartition. هاد الساروت عبارة على دي كويفيسيون، عبارة على النسب اللي على اساسهم كنقسمو لي شارج انديريكت. نشوفوا واحد ليكزامبل صغير باش نفهموا هاد الشيء اكثر. عندنا ثلاثه ديال لي سونتر داناليز: ادمينستراسيون، achat و distribution. ولا شارج اللي مطلوب منا نقسموها على هاد لي سونتر داناليز هي ماتيير كونسومابل، واللي توتال ديالها كيساوي 2900. وداكشي اللي غنديروه في لا ريبارتيسيون بريمير هو ابسط حاجه نقدروا نديروها في لا كونطابيليتي اناليتيك، انا نشدو ديك 2900 ونقسموها على حساب النسب اللي عطاونا. 2900 في 40% نحطوها في لادمينستراسيون
اشا نعطيو لينا حتى نسبة، يعني ما غنديرو فيها والو نخليوها هكاك خاوية. هذه هي لا ريبارتيسيون بريمير، و لو كلي دو ريبارتيسيون بريمير هو دوك النسب اللي كيعطيونا في التمرين. اجيو دابا ندوزو للمرحلة الثانية ونشوفو شنو هي لا ريبارتيسيون سكوندير. La répartition secondaire consiste à diviser les charges indirectes des centres auxiliaires dans les centres principaux suivant d'autres clés de répartition. يعني في la répartition secondaire غادي نرجعو لدوك لي شارج اللي حطيناهم في لي سونتر اوكسيليير وغناخدوهم ونفرقوهم على لي سونتر برينسيپو suivant d'autres clés de répartition. يعني هنا غيعطيولنا واحد لو كلي اخر، نسب اخرى اللي غنتبعوهم في la répartition secondaire. دابا غنرجعو ليكزومبل ديالنا اللي ديجا درنا ليه لا ريبارتيسيون بريمير باش نزيدو نكملو ونديرو لا ريبارتيسيون سكوندير. من بعد ما قسمنا لا شارج ديال لي ماتيير كونسومابل على لادمينستراسيون ولا ديستريبيسيون على حساب النسب اللي تعطيو لينا، لقينا ادمينستراسيون 1160 وفي لا ديستريبيسيون 1740. في لا ريبارتيسيون سكوندير غنرجعو ناخدو لو توتال اللي كاين في لو سونتر اوكسيليير اللي كاين عندنا في ليكزامبل اللي هو لادمينستراسيون. غناخدو التوتال ديال لادمينستراسيون 1160 وغادي نرجعو نقسموه على حسب لو كلي اللي معطي لينا في ليكزارسيس. لو كلي ديالنا حنا هو 1/2 لاشا و 1/2 لا ديستريبيسيون. يعني غناخدو 1160 نحطو النص ديالها 1/2 في لاشا والنص اللي هو 1/2 في لا ديستريبيسيون. 1160 على 2 هي 580 كنحطوها في لاشا و 580 كنحطوها في لا ديستريبيسيون. من بعد كنمشيو ناخدو داك لو توتال ديال لادمينستراسيون اللي قسمناه في لا ريبارتيسيون سكوندير بلو سيني موا تحت لادمينستراسيون، وكيبقى لينا غير لو توتال لا ريبارتيسيون سكوندير. كنجمعو فيه لا ريبارتيسيون سكوندير مع لو توتال ديال لا ريبارتيسيون بريمير 1160 زائد ناقص 1160، يعني 1160 ناقص 1160 تساوي 0. 580 زائد والو كتساوي 580 و 1740 زائد 580 كتساوي 2320. وندوزو للبراتيك نخدمو ان اكزرسيس بالاسلوب اللي كتحط في الاكزام.